بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة المتابعون، أيها الأخوة المساهمون، أيها الأخوة المستفيدون، سير العمل في مشروع طريق خلاف العين حلمة يوم الاثنين الموافق 11/1/2021. توسعة وتسوية لأرضية الطريق وقطع للأحجار تحديدا هنا في حلمة. العمل يتواصل في مشروع طريق خلاف العين حلمة، توسعة وتسوية لأرضية الطريق في الأماكن الضيقة، في الملفات، في أي مكان يتطلب توسعة وتسوية على طول الطريق. العمل تحديدا الآن في حلمة، هذا مسار الطريق اتجاه طريق موسع الجعر. هذا المكان بداية المسار في مدرسة الفاروق.